السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا عليكم من جديد. على أول شيء الصلاة على محمد وعلى آله وصحبه. اليوم احنا في ضيافة محل مصطفى الغريب، ما محل مخزن كل العرب، صاحبها مصطفى الغريب، مقابل مخبر المطر، شارع تل الأبيض. ونرجو منكم الدعم لهذا المحل، محل عرايس كل الأنواع. هنا عندنا نيجي هنا سيدان بيت من الطراز السلس مصفوف ماء الذهب. هذا الشباب من اجود انواع الشيادين الاوروبية والفرنسيه والالمانيه. نجي هنا، هاي موديلات، كل واحد موديل. حاول تقرط عليه بالله ما تصور كل واحد. يعني هذا كرومي ارسمجي نري النقرش الياباني الصيني. هنا يجي على السيارة، يصور كمان صيانة شاشات، كافة الموديلات، سوري، صيني، أوروبي. هنا نجي هنا هنا تعال جاي والله، تعال جاي. هنا عندنا فناجيل، هذا يجي طقم 6، يعني هذا يجي على شكل بطة، فنجان مع قاعدته بطة. شوف شلون هذا لون ابيض كمان بطة او وزة، يعني وزة، هذاك بطة وهذا وزة. في جمل. وين جمل؟ هذا جمل، ايه، تذكرنا انت صاحب محل وكمان عارف. هذا جاء على رقص مثل جمل ويهني فيه الشارب القهوة، يبتلي به، يعني يشوف المذاق وركازته وذوقه. هنا نجي هنا عندنا كاس، وهي الكاس مبخوخ ماء الذهب، يعني ذهب روسي بخ، نوعه حلو. كمان هاي كاس اصغر من هذاك، هذا اكبر شوي، هذا اكبر شوي، واسعاره كلها منافسه. هنا عندنا لافيو عنده هدايا كمان. هنا كاسات، يقول هنا كاسات، هنا كاسات، انواع الكاسات من النوع الوردي، الوردي على رسمة الورد. هنا رسمة الفناجيل، رسمة الفناجيل هنا. هاي ايد عشان نفاضة، معلم والله قلت لنا رجع. هاي نفاضة ينفض بيها على شكل ايد، بس لون ابيض يعني. هذا كمان على شكل الرسالة. وهذا المحل جنب شوي. هنا عندنا الدريق، دريق ممتاز جدا واسعاره يعني منافسه ورخيصه، يعني مو الغالة، يعني اي زبون يجي يفوت غالي يشتري منه. هنا عندنا صيانة كاسات، صيانة عيد، سكاكر، ما سكاكر، كل انواع الموديلات. هاي كمان ده هيك هنا عندنا هذا جاي انواع الكاسات وفناجيل الشاي، موديلات رسمات شاي، اي موديل بدك اياه موجود عندنا، نوع، نوعين، 3، 4، 5، 6. هنا بالله معلم، هنا انواع الكاسات المشروبات واسعارها كمان كويسة، حلو زينة، حلو. هذا محل مخزن كل العرب، مقابل مقبرة المطر عند التقاطع، ونرجو منكم الجاية إليه لحتى تجتمعوا وتشتروا منه. والصلاة على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نرجو منكم الدعم لي وللمحل بالذات، وشكرا.